قنابير عاطلة بنص المنطقة، الله يقبلها، الله ما يقبلها من فوق بنص المنطقة والدنيا. صواريخ، هذا الشعب العراقي الله مطيح حظه. هذا صواريخ هاي ولا غير صورته. يا بك غير عاطينا بنص البيوت، شو صور؟ في الكو بيوتنا الله وكيلك، شو صور؟ شنو شو صور؟ خلينا احرقها هسه والله. كمل علي، غطون علي من غطون. قنبلة هاي، قنبلة ها، يلا.